جامه شغلتها سهلة. ابو مصطفى. نجيب لها درنفيس. يعني برايك هاي فعل فاعل؟ اي. ليش؟ ما ادري. يعني ميت وما خلص من عده، هاي حرمة الميت؟ لعد ايش قد غاثتهم؟ زين هي ميتة من 2000. هاي كره الي. لا، الكره الي كرهن بي، مو كرهن بام الله يرحمها. لا والله ما يضغطوني. تبقى ام اسمها عالي هسه ارتبه ونظفه. فدوى اروح لك ابو مصطفى. لك خير والدليل. يعني ميت ميت ما له حرمه؟ اقول لك بس الله يسخم وجوهكم. اي والله الله يسخم وجوهكم. جامه هاي جامه يعني متقصدين. جامه ما عليها صوره. اوخرها ذبخ تولي احط جامه. فدوى اروح لك، فدوى اروح لك ابو مصطفى، اشكرك. يعني ذابين هذا البطش ما اعرف شو اسمه على اسم ام الله يرحمها. صبغ بويه وعلى وجهها. بس هاي جامه، جامه هاي مو جامه هاي؟ اي بس.